بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي ألبستني الخطايا ثوب مذلتي، وجللت تبعد منك لباس مسكنتي، وأمات قلبي عظيم جنايتي، فأحيه بتوبة منك يا أملي وبغيتي، ويا صولي ومنيتي، فوعزتك ما أجد لذنوبي سواك غافرا، ولا أرى لكسري غيرك جابرا، وقد خذعتم بالإنابة إليك، وأنوت بالاستكانة لديك، فإن طردتني من بابك فبمن ألوذ إن رددتني عن جنابك، فبمن أعوذ فهو الصفار من خجلتي وافتضاحي، ووالحفار من سوء عملي واجتراحي. أسألك يا غافر الذنب الكبير، ويا جابر العزم الكثير، أن تهب لي موبقات الجرائر، وتستر علي فاضحات السرائر، ولا تخلي في مشهد القيامة من برد عصبك وظفرك، ولا تعرني من جميل صفحك وسترك. إلهي ظلل على ذنوبي غمام رحمتك، وأرسل على عيوبي سحاب رأفتك. إلهي هل يرجع العبد الآبق إلا إلى مولاه، أم هل يجيره من سخطه أحد سواه؟ إلهي
إلهي إن كان الندم على الذنب سوء